كان هناك شابا يحب فتاة جميلة جدا في نفس القرية التي يسكن بها، فكان ينتظر كثيرا في أماكن تمر هي بها حتى يراها ولو من بعيد، فأدى ذلك إلى لفت انتباه الفتاة لذلك الشاب. وفي أحد المرات وأثناء مرور الفتاة من أمامه توجهت إليه وسألته عن وقوفه دائما هكذا وعن إحساسها أنه ينتظرها هي بالتحديد. وبدون تفكير من الشاب اعترف لها سريعا أنه يحبها جدا وينتظرها كل يوم حتى يراها فقط، فاحمر وجه الفتاة خجلا وتركته سريعا وذهبت. وفي اليوم التالي انتظر الشاب كمثل عادته، وعندما مرت الفتاة أوقفها وقال لها أريد أن أتقدم للزواج منك. فرحت الفتاة بذلك وقالت له فلتأتي للبيت وتتقدم لعائلتي. وبالفعل تقدم الشاب لخطبتها ووافق الجميع على الخطبة، وسريعا ما تمت الخطبة بينهما واحتفل بذلك جميع أهل القرية. وأخذ الشاب يحكي لها على ما يحبه وهي تحكي له على ما تحبه، وظل يفعل كل شيء تحب تلك الفتاة من أجل إرضائها والتعبير عن حبه لها. وأخذ ذلك الشاب يعمل ليلا ونهارا في مجال التجارة ليجمع الكثير من المال ليتزوج به من الفتاة سريعا، ولكن خسر الشاب في تجارته خسائر كبيرة جدا، ولم يجد لها حلا غير السفر ليتغرب ويجمع المال ليسد خسارته ويتزوج بحبيبته. فذهب للفتاة وأخبرها بذلك ووعدته بأنها في انتظاره. بالفعل ذهب الشاب وأخذ مدة من الزمن ليست بالقليلة جمع فيها مالا وقام بتسديد ما عليه من ديون. وعندما عاد الشاب من غربته توجه سريعا لبيت حبيبته ليخبرها بأنه سوف يحدد ميعادا للزفاف، ولكنه لم يجد الفتاة في المنزل ليخبروه بأنها تزوجت من شاب آخر. فذهل الشاب من سماعه لذلك الخبر الحزين وقال كيف بعد تلك السنوات في الغربة من أجلها تتركني وتذهب للزواج من غيري بتلك السهولة؟ أين العهود التي عاهدتني عليها؟ فقال له بعض الناس أن أهلها هم الذين غصبوها على الزواج لتيسر حال زوجها ماديا، ولكن بعض الناس الأخرى أخبروا بأن الفتاة هي من خانت العهد ونقضته. حزن الشاب كثيرا لأنه يعلم أنها تحبه وأن من المؤكد أن أهلها هم الذين أجبروها على الزواج. لم يجد الشاب شيء غير الرضا بقضاء الله وقدره والدعاء لأن يعوض الله عليه خيرا، فقرر الشاب الزواج أيضا وتزوج من فتاة جميلة. ومرت الأيام وأنجب منها الأولاد والبنات، ومر العمر سريعا ليتقدم بهما العمر ويفقد زوجته بعد صراع مع المرض. ومرت الأيام أيضا ليقرر أحد أولاده الزواج من فتاة جميلة جدا، فسأل عنها فوجدها يتيمة الأب، ولكن اسم والد الفتاة لفت انتباه ذلك الرجل وأحس بأنه يعرف هذا الاسم جيدا، فذهب هو وابنه ليتقدم لخطبتها ليتفاجأ بأن أم الفتاة هي حبيبة عمره التي تركته رغما عنها وتزوجت بشاب آخر. فجلس مع بعضهم البعض ليحكوا ما الذي حصل في تلك السنوات الكثيرة، وفي نهاية الحديث قرروا زواج الأبناء من بعضهم البعض وزواجهما أيضا. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.